كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم جالسا ذات يوم مع جبريل عليه السلام يتحدثان، فسمع جبريل عليه السلام صوتا من فوقه فإذا بالسماء تنشق، فقال جبريل: يا محمد، هذا باب من السماء فتح اليوم لم يفتح قط إلا اليوم. فنزل ملك عظيم، فلما رآه جبريل عليه السلام تصاغر وتواضع، فقال: هذا ملك نزل إلى الأرض ما نزل منذ خلق ولم ينزل إلا لقيام الساعة. فلما نزل قال: يا محمد، أرسلني إليك ربك أخيرك بين أن تكون ملكا نبيا أم عبدا رسولا. فاستدار رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى جبريل عليه السلام، فقال جبريل: تواضع لربك يا محمد. فقال له النبي: بل عبدا